انور. أنا شكرا ما ردت علي. شو؟ أنا شكرا ما ردت علي. نجوى كرم ما ردت عليك؟ ليش شو عملت انت لنجوى كرم؟ بعت لها message. روق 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 حبيبي، روق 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 حبيبي، روق روق روق. اسمع اسمع، ليه عم تبكي؟ ليه عم تبكي؟ اسمعني حبيبي، شوفي. شكرا ما ردت علي. روق روق وكلمني، يلا يلا خلص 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 بكي يلا. أنا أحب بدي أتزوج بيها. مين هاي؟ نجوى كرم. وهي شو عملت نجوى كرم؟ ليش نتجوز بيها؟ شو بعثت لها نجوى كرم حبيبي؟ بعثت لها message. وهي شو قالت لك؟ ما ردتش علي. بس حبيبي ليك انور، انور، نجوى في عندها كتير fans. لا لا، نجوى حبيناها، بدي اتزوجها. شو؟ بدي اتزوج نجوى كرم، حبيناها برقة. بس حبيبي حبيبي اسمع. لا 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 لا. بدك تتزوجها لنجوى كرم؟ ليه بدك تتزوجها؟ مين الأحلى، ماما ولا نجوى؟ نجوى. نجوى أحلى من ماما؟ إيه؟ شو بتقول نجوى؟ شو بتقول؟ نقول حكي. ما تقول حد، ما قالت لك شيء؟ ما ردت عليك على ال message؟ شو بتقلها؟ يلا نجوى عم بتشوفك هلا، شو بتقلها؟ أنا نحبك كتير. ايه؟ نحبك ياسر. مين هاي؟ نجوى. عم بتقلها انك تحبها كتير؟ شو كمان؟ شو كمان؟ شو كمان بدك تقلها؟ شو بدك تقلها كمان؟ بحبك ياسر، بحبك ياسر. نجوى كرم. إلا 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 يلا بالجزائرية، بحبك شو؟ بزاف بزاف. بحبك ياسر نجوى كرم. خلص حبيبي لا عاد تبكي، يلا اعطيها بوسة لنجوى. حبيب قلبي.